نقابة المعلمين كافة الكوادر التعليمية والتدريسية إلى الإضراب العام يوم غد الأحد، احتجاجا على عدم الاستجابة. اضراب، الحمد لله والشكر. هل يعني بعد ماكو دراسة؟ بس لا تسمع هاي واحنا نريد نعلمها الحروف تقول ما تقرا. اي خلينا نصيله. خل ادق على زينب. الو، ها زينب، كملت الامتحان مالتك؟ باكر اضراب، يلا bye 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 bye. ماكو وطن ماكو دوام. تعال يا بهبهان، صدقت البهبهاني لو كلك امشي كملي حروفك. ولد بهبهان وانت باسكل ما عندك، بس يا صدق حلوة.